الو. الو. الو، سلام ونعمة، سامعني؟ انا مش سامعك، بعيد صوتك يا استاذ فادي. لقيت صوتي كده كويس. ايوه هكذا كويس. تكلم تفضل. انا قلت لك العنوان المناظره، هو اللي كلمني وقال لي ان ده نظره. بعت ايه. لك رساله ودخلتك الجروب ومستني بقى انت شفت عايز تمشي الدنيا ازاي. انا ما عنديش مشكله في حاجه عامه يعني. طيب، هو بداية بس انا دائما احب ان اصحح. انت اول ما بدأت كلامك سمعتك هكذا تقريبا قلت سلام المسيح او سلام ونعمة. انا بحكم حواراتي هذه السنين الطويلة انا عارف التنصير وحركات التنصير هذه. ما في شيء اسمه سلام ونعمة، ولا المسيح قال سلام ونعمة ولا التلاميذ قالوا ذلك. إضافة إن أصلا منهي عن أنت منهي، أنا بكلمك أنت منهي إنك أنت تقول سلام لشخص غير مسيحي غير نصراني. في رسالة يوحنا الإصحاح الوحيد يقول: من يأتي إليكم ولا يجيء بهذا التعليم فلا تقولوا له سلام، فلا تقولوا له سلام ولا تقبلوه في البيت. هذا كلام من؟ كلام يوحنا تلميذ المسيح حسب عقيدتكم. إضافة أن المسيح أصلا قال حسب كتابك: ما جئت لألقي سلاما على الأرض، ما جئت لألقي سلاما بل سيفا. هذا تصحيح بسيط أرجو الالتزام به. وأيضا في سفر أشعياء يقول: لا سلام للأشرار. تمام. وأنت تعتبرني أكيد طبعا من الأشرار، فأرجو الالتزام بهذا. قل مساء الخير، قل مساء النور، أي شيء، لكن سلام تلتزم بتعليم كتابك. أنا حاليا بعطيك تعليم كتابك. تفضل يا أستاذ فادي علق. آه، صوتك. المسيح كان بيتكلم بيقول لك على اللي هو اللي هيجي يقول لنا تعليم خاطئه او يدفعنا للضلال. ماذا؟ يدفعنا للضلال، فاحنا ما بنقولوش سلام ولا الكلام ده. دي نزل دي القانون اللي انت بتتكلم عليها. بس طب انت مش كنت دلوقتي بتقول لي لحظة لحظة بس، ماذا قلت؟ ماذا قلت عن الضلال؟ ما عايز سمعتك. ارد عليك؟ طيب ما سمعتك، بس أعد لي. ما سمعتش كل ده. بتاع الضلال هذه ما سمعتهاش. اعيد تاني يعني. أعد لي نقطة الضلال اعيد هذه. تاني، حاضر. تفضل. نقطة الضلال، حاضر. يعني لما تيجي النهارده، لما يجي النهارده انت راجل سالتني، بتسالني وبتقول لي المسيح قال لك في تعليمك ما تقولش السلام. لا، هو المسيح كان دايما يقول السلام لكم. ماشي. إيه كان بيقولها لتلاميذه المؤمنين به. اه، والمؤمنين به. طب ماشي، اما انت حضرتك بقى بالنسبه بتقول لك لا، ان انت اللي حضرتك ذكرت لي ايه دلوقتي بتقول لي ان المسيح المفروض ما تقولش السلام. قول أنت النص، قول أنت النص. جزئيه واحده. اقرأه النص. ماشي، هجيبه لك، مفيش مشاكل أنت بالنسبه مش لي. عارف حتى وين أين النص. أنا أقول لك أين النص. في رسالة يوحنا الثانية طيب الإصحاح الوحيد. طيب رسالة يوحنا الثانية كم فيها إصحاح؟ انا بجاوبك على النص، انا بجاوبك على أيوة. طيب النص. رسالة يوحنا الثانية كم فيها نص؟ كم فيها إصحاح؟ نعم. كم في رسالة يوحنا الثانية كم فيها إصحاح؟ يوحنا الثانيه. آه. رساله يوحنا الاولى ولا الثانيه؟ الثانية. تبحث في جوجل ولا إيه؟ جوجل مين بس؟ جوجل مين؟ رسالة يوحنا الثانية كم فيها إصحاح؟ لا، هو انا ما ببحثش في جوجل، انا ما ببحثش في جوجل خالص. طيب كم فيها إصحاح؟ تفضل. وما بستخدمش جوجل نهائي. آه وما بستخدمش جوجل ماشي، لا تستخدم نهائي. جوجل. كم فيها إصحاح رسالة يوحنا الثانية؟ نهائي خالص، عشان تبقى انت فاهم برضه. فاهم. كم فيها إصحاح رسالة يوحنا الثانية؟ لنعرف هل تعرف كتابك أم لا. كم اصحاح؟ طب ايه رساله يوحنا الثانيه؟ رساله يوحنا الثانيه هي اصحاح فيها اصحاح واحد، هي رساله واحده. في رسالة واحدة، عارفين أنا رسالة واحدة. بس أنت ليش ما أجبني كم فيها إصحاح رسالة يوحنا؟ يا سيدي الفاضل، انت سالتني سؤال وجاوبتك عليه. لا، لم تجبني عليه. أنت لا تعرف مكان النص. ما اسمعني يا أستاذ فادي. أنت لا تعرف مكان النص وتريد أن تفسر النص. أنت مش حافظ النص ولا عارف مكان النص وتريد أن تفسره. لا، انا لو تفسير طلع غلط عادي. انا بقول لك النص انت بتتكلم عنه. أنا هجيب لك. ما رأيك لو جبت لك تفسير الآباء؟ ما رأيك لو جبت لك تفسير الآباء؟
لا ممكن اكلمك بالايات بالانجيل، مش ممكن ما كانش اقول تفسير الاباء النص اللي حضرتك بتتكلم. ايه يعني الاباء تقصد الاباء يعني ما يعرفوش يفسروا؟ لا طبعا الاباء بيعرفوا يفسروا كل حاجه. تمام، تعال ما رايك نشوف ماذا كيف فسروا الاباء نص من ياتي اليكم ولا بس انا يجيء ممكن اسالك سؤال بهذا التعليم. بالراحه. هو انت داخل دلوقتي بتتكلم معايا بتتفق ولا لا هذه مش، فاهم بس. هذه شوف انا قلت لك تصحيح معلومه، انا لا احب واحد يقول امامي معلومه خاطئه. انت بتقولي سلام وسلام ونعمه وهذا الكلام، توهم تحاول ان توهمني، تحاول ان توهمني اني انك انت بتاع سلام ودينك سلام، فيش هذا الكلام. لا هو ديني سلام، ما فيش مشاكل خالص بالكلام. من هو اللي دينه سلام؟ انت دينك سلام. طيب هل تعلم ان كتابك الكتاب الوحيد الذي امر بقتل الاطفال والرضع؟ الاطفال والرضع؟ ايوه كتابك مع الاله الذي تعبده هو الكتاب الوحيد على وجه الارض الذي امر امرا تشريعيا بقتل الاطفال والرضع والنساء. او خلي النساء على جنب، خلينا نشوف الاطفال والرضع الان. بص يا زين هتقول لي اشعياء، هتقول لي لا ما انا ما قلتش اشعياء، انا لم اقل اشعياء. ماشي، امال فين طيب؟ في العهد القديم ولا العهد الجديد طيب؟ سفر صموئيل الاول الاصحاح 15 من العدد الاول الى 3. عهد ماذا؟ عهد قديم ولا عهد جديد؟ سفر صموئيل. يا سلام، انت مش عارف ان صموئيل في اي عهد، في القديم ولا في الجديد؟ يا اسالك انت. في القديم طبعا. حلو قوي يعني ماشي يا عم انا حدرس قساوسة على فكره، انا ناوي اعمل مدارس السبت زي ما بيعمل الدكتور منقذ السقار، اعلم القساوسه. سألني عن شيء كهذا. ايوه المهم النص يقول فالان اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم. بل اذهب، فالان اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم وحرم كل ما له، واقتل رجلا وامرأة طفلا ورضيعا. يا زين اهدى، طب اديني فرصه اتكلم. انا هادي جدا، انا بعطيك النص، بس انت بس اللي اهدى يا حق ثادي بس. هدينا خالص. ايوه هكذا ريلاكس. تمام تفضل. ما انا ريلاكس. ايوه يا ريلاكس تفضل. يا عمون. وازاي ربنا وعد الشعب ده بإبادته؟ لانه جه بطريقه خاطئه. طبعا ايوه يعني الرب اباد الاطفال والرضع، دين السلام اباد الاطفال والرضع يعني قصدك؟ لا. ها؟ لا. امال ايه؟ لما اجي لك انا بقى. لا ما تجيليش انت، بس قول لي النص بس اتفضل. وليه والكلام ده كله في وقتها يا زين هتعرف. طب انت تعرف اين هذا النص؟ اين مكان هذا النص؟ تعرف ولا لا؟ دي كانت نبوءه ولا الكلام ده يعني؟ وازاي ده تم وازاي ده حصل؟ ده مش نبوه اللي كانت موجوده في التوراه، هل هي حروف تقديريه ولا مش تقديريه؟ عارف انت يا فادي الان بماذا ذكرتني؟ انت حافظين حفظ وليس فهما، بالدليل انك ماذا قلت لي الان؟ اسمعني لو سمحت اسمعني بس لو سمحت اسمعني. على فكرة انا صائم واحاورك، تصور يعني صيام واحد بيحاور نصراني مش عارف كيف الحكاية كيف تركب يعني. ماشي اسمعني، اسمع بدون الارتباك هذا وهكذا، بهدوء كل شيء بهدوء. يا خليك محترم وهادئ بس يا فادي، خليك محترم وهادئ. اهدى. لا والله انا محترم وهادئ. ماشي انت محترم، اهدى بس اهدى حتى افهمك نقطة. الحوار واداب الحوار. طيب ستسمع ام لا؟ لا حضرتك لو انت بالطريقه دي فانت حضرتك تقول اللي انت عايزه وتديني وقت في الرد وهكذا. طيب اسمعني اصحح لك شيئا. لا انت ما تصححليش، اسمع، انت لا تعرف هذا النص اين. انت لا تعرف اين مكان هذا النص. نص ايه؟ الذي اتيت به الان انت لا تعرف اين مكانه، بالدليل قل لي نبوة، هو ليس نبوة. انت لا تعرف الفرق بين الامر والنبوة. يا زين افهم. ما تقوليش يا زين افهم، انا افهم لان كتابك قال عنك عديم فهم، ما تقوليش افهم، انا افهم. خليك محترم معايا تمام؟ كتابك الذي قال عنك عديم فهم وقال على فهمك لا تعتمد. انا محترم عشان تمام. انا محترم وممكن عشان بص عايز اقول لك على حاجه عشان لساني بس ما يعني ما يخش في حته مش حلوه.
لسانك ايه؟ لا لا لا، استنى لسانك ايه؟ ماشي، بس لسانك يخش في حته حلوه. اصل انت تقول لي اصل عديم الفهم ومش عديم الفهم. مش انا اللي قلت، لست انا من قلت، كتابك في سفر ايوب قال اما الرجل ففارغ عديم الفهم. ولا انت فاهمها ولا حتى دي انت فاهمها. طيب فهمها مش فهمها كتابك، ما تقوليش انت. كتابك قال اما الرجل ففارغ عديم الفهم. اسمع بس يا زين، ازعل من كتابك. خليني بس اصحح لك، انت منين جبت؟ ما انت، انا اسالك الان، انت قلت ان هذا النص نبوه. النص الذي اتيتك به الان، قل لي اين هذا النص؟ اين ورد هذا النص؟ نص فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم بل اقتل رجلا وامرأة طفلا ورضيعا. أين ورد هذا النص؟ ماذا؟ أين ورد هذا النص؟ دردشة هذه مش مناظرة، دردشة. جاوبني أين ورد هذا النص؟ فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم. أنت مش عارف بتفسر لي نص مش عارف. أنت بتقول لي نبوة يا فادي، هذه كارثة لما تقول لي إن نص سفر صموئيل نبوة، لأن سفر صموئيل ما فيش ولا نبوة فيه أساسا. بجد؟ أيوة بجد. أمال إيه؟ أنت ملخبط بين نص صموئيل، اسمعني عشان أنتم حافظين، كي أبين لك أنكم أنتم حافظين فقط. أنت ملخبط بين نص هوشع اللي هو نبوة وبين نص صموئيل الذي أمر. فالآن اذهب واضرب أمر. فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم بل اقتل رجلا، بل اقتل أمر، بل اقتل رجلا وامرأة طفلا ورضع. وهذا الأمر نفذ. هذا الأمر كان موجه لشاول. الرب وجه هذا الأمر لمن؟ للملك شاول، والملك شاول فعل هذا الأمر وقتل الأطفال بالفعل. عن أي نبوة تتحدث أنت؟ يا زين ممكن ثواني انت بس تفضل. ماشي، انت خلاص طرحت شبهه ليه من حقنا نرد عليها، صح؟ تفضل. لا مش شبهه، هذه حقيقه يعني. تفضل. فقال شاول لصموئيل اني قد سمعت لصوت الرب وذهبت في الطريق التي ارسلني فيها الرب واتيت بايجاج ملك عماليق وحرمت عماليق. وفي صموئيل تاني في عدد اخر قال صموئيل قدموا لاجاج ملك العماليق فذهب اليه فرحا وقال اجاج حقا قد زالت مراره الموت. شوف يا زين، ملخص الموضوع كله لو تيجي من البدايه، في حاجه اسمها بني مؤاب. هل هذا النص نبوه؟ يا زين لحظه، صح، لحظه ممكن تسيبنا اكمل؟ طيب كمل بس، وقل لي اثناء تكميله قل لي هل هذا النص نبوه كما قلت في البدايه ام لا؟ طيب ولا ايه؟ طيب ولا انت من النوع اللي ما بتسمعش؟ كمل تفضل، ما ترفعش صوتك بس كمل. ماشي. في سفر صموئيل الثاني الاصحاح 8 آية 12 بيقول لك من ارام ومن ارام ومن مؤاب ومن بني عمون ومن الفلسطين ومن عماليق ومن غنيمه عدد عصب بن رحوب ملك صلبه. بص بالنسبه للايات او اللي انت بتذكرها حاليا، ضرب العماليق، ملعون من يمنى سيفه في الدم، كل الايات اللي انت شايفها ان هي بتحض على القتال و زي ما انت متخيل، لا، هو الموضوع مش كده خالص. هو اولا لسه ذكرت لك دلوقتي من ارام ومن مؤاب ومن بني عمون. طب مين المؤاب والمؤابيين ومين بني عمون؟ دول الناس اللي لعنهم الله في التوراه من البدايه. بمعنى النهارده لما جم اولاد بنات لوط لما غلطوا مع اباهم وده كان خطا فادح، ماشي، اتولد النسل ده. ربنا لما النسل ده اتولد ربنا لعن النسل ده بإبادته، وبسبب الشرور اللي كانوا بيقوموها مع الامم، فدي كانت حاجه اسمها الحروب التأبيديه. فحفاظا على شعب الله او المختارين من الله، فربنا كان قاضي عادل ما بينهم. هو لما بيدي نبوءه زي في اشعياء او يقول لك هيحصل كذا وكذا من على لسان النبي، سواء اشعياء سواء حزقيال سواء ماشي، ايوه، والاماكن اللي هيحصل فيها التدمير في 1 و2 و3، لان اصلا من البدايه ربنا في التوراه اللي هي شريعه اليهود او المختصه لليهود قال النسل ده هيتباد. طب ليه هيتباد؟ عشان جه بطريقه خاطئه. طب هتقول لي اصل
اصل لوط واولاده واللي حصل طيب هقول لك الكلام ده كان قبل شريعه موسى. هقول لك الكلام، اصل انت بتتكلم واحد دارس مش حافظ يا انت اسمك ايه؟ زين. مش هتقول لي قبل شريعه موسى. الكلام ده حصل قبل شريعه موسى، يعني ما كانش فيه حاجه لربنا، او ما فيش الكوميونيكنت ما بين، او الريليشن اللي هي الدين ما بين البشريه وما بين ربنا. فكل ده نتائج واحداث وتترتب عليها حاجات. انتهيت. انت النهارده جاي بتقول لي عماليق وحصل. طب ما ايوه، ما فيها فعلا، فيها نصوص نبوات لاماكن اتدمرت. طب ليه الحروب دي كانت بتحصل؟ انتهيت. طب ما كان بسبب شرور. طب مين اساس الشر؟ لحظه لما اكمل الكلام بعدين قول لي انت عايزه. طيب يلا بسرعه تفضل. طب مين اساس الشر؟ هو بني مؤاب وبني عمون. ماشي. ولو لاحظت كمان في حزقيال او في اشعياء بيتكلم عن المؤابيين في اعداد كتيره، في نصوص كتيره. ماشي. فهمت كده يا استاذ؟ طيب هل انتهيت من كلامك؟ المضمون. مش هنخش بقى في التفاصيل، ده المضمون ككل، ده المضمون ده كله. انت النهارده حضرتك داخل معايا في المكالمه، لحظه بس بعد اذنك. مش حضرتك داخل معايا لا تظن ولا جيت سمنا. طب مش لما اقول لا تظن. طيب نحن حاليا نتناقش في هذا النص الان حتى لا نتشتت. عندي تعليقات على هذا الكلام. بس انت فهمت الاول. طيب انا ساقول لك فهمت ولا لا. الان انا ساقول لك العامه جايه ازاي، يعني الموضوع جاي تسلسل ازاي. تمام. انت انتهيت. خليني اعلق على كلامك حتى تفهم هل انا فهمت ام لا. لا، هو في حاجه عايز اقولها لك، بس يعني بغض النظر عن اللي انت قلته دلوقتي او اجابتي عليك. انا بس في حاجه انا عايز اقولها لك. انت دلوقتي حضرتك ببساطه خالص، ماشي، انا كتبت لك الخصم البدايه وقلت لك في موضوع وهنتنظر فيه. حضرتك حنتفق بس خليني اعلق لك على هذا. ما انت قلت يعني قائمه كلام كامله، قلت قائمه كلام طويله، من حقي ارد واعلق. انا هكمل لك. لا لحظه بس. لا، من حقي انه اعلق يا استاذ فادي. رد الجمع لكل حاجه انت قلتها. طيب من حقي اني انا اعلق على كلامك هذا. بداية الأستاذ فادي يعني ذهب إلى شيء آخر بعيد كل البعد، بني مؤاب وبني عمون وهكذا. وأنا أصلا هو الأصل الكلام عن ماذا؟ هو قال في البداية أن أنا ديني سلام، يقصد عن دينه هو. أنت قلت عن نفسك أن دينك دين سلام، فأنا قلت لك كيف يكون دين سلام وأنت كتابك يأمر بقتل الرضع والأطفال؟ جميل. أنت ذهبت إلى بني مؤاب وبني عمون وهذا الكلام، وأنا سؤالي أصلا عن الرضع والأطفال. فما ذنب أن يأمر الرب أمرا تشريعيا بأن يرسل جيشا، ركزوا في كلامي، أمرا تشريعيا وليس أمرا كونيا، وإنما أمرا تشريعيا بأن يرسل جيشا على رأسه قائد، وهذا القائد الذي هو شاول ليس نبوة ولا غير من هذا الكلام أبدا. لن تجد تفسيرا مسيحيا واحدا يقول أن هذا الكلام نبوة، أمر مباشر. ونفذ هذا الأمر مباشرة الملك شاول، نفذ أمر الرب مباشرة. هو لم يقتل فقط الحيوانات، والرب غضب عليه لأنه لم يقتل الحيوانات في باقي الإصحاح، لكن قتل الرضع وقتل الأطفال وهكذا. إذا أنا سؤالي مش الرب لعن بني مؤاب ولعن بني عمون، ليس لي علاقة بهذا. أنا عن الرضع والأطفال. جبت أنت سيرة لوط وبناته، قلت أن في كتابك أن ابنتي لوط زنتا مع لوط. الحقيقة هذه القصة أصلا بغض النظر عن قضية الزنا هذه عياذا بالله، لكن في عليها أسئلة وعلامات استفهام كثيرة. هذه القصة، أول سؤال حول هذه القصة أن النص يقول كالتالي: هلما نسقي أبانا خمرا. هذه البنتين يا أستاذ فادي تقول: هلما نسقي أبانا خمرا ونضطجع معه فنحيي من أبينا نسلا. زنا محارم. فسقتا أباهما خمرا في تلك الليلة، ودخلت البكر واضطجعت مع أبيها ولم يعلم باضطجاعهما ولا بقيامهما. يعني لوط لم يعلم باضطجاع ابنته معه. سؤال يا أستاذ فادي: كيف تمت عملية الجماع هذه والرجل لا يعلم؟ أنا حتى لا أوضح أكثر يا أستاذ فادي، أكيد أنت عارف يعني مع احترامي لك، الرجل في هذا الموقف بالذات، موقف الجماع،
لا يمكن أن يكون مش صحي. ممكن مرأة نصدق، يعني ممكن مرأة مغمى عليها يعني شرب خمر لا تعرف شيئا، لكن العملية الجماعية تستوجب أن يكون الرجل في كامل قوته الجسدية والنفسية والعقلية حتى يتم هذه العملية، وإلا لا يمكن أن يتمها. فكيف النص يقول ولم يعلم باضطجاعهما؟ ونفس الشيء لما اضطجعت معه الكبرى أيضا لم يعلم باضطجاعهما. والعجيب أن لما انتهت هذه القصة كتابك لم يذكر لنا ردة فعل لوط، لم يذكر لنا لوط أساسا، لم يذكر لنا الكتاب منين جابوا الخمر. هذه القصة حدثت لما أباد الله سدوم وعمورة، ما فيش لا بيوت ولا خمور ولا بيع ولا شيء. منين جابوا الخمر؟ غير معروف. وما هي ردة فعل لوط؟ مش معروف. بعدين كم مرة جمعوا أباهما؟ كم مرة البنتين جمعوا أبوهما؟ إذا جمعوه مرة واحدة لا يمكن جماع أن يحدث حمل، لأن حملت البنتين حملت. فتفضل علق. ماذا؟ هو ده النسل وامتداده. أجبني يا أستاذ، أجبني يا أستاذ. أولا أجبني عن قتل الرضع والأطفال. ثانيا عشان ما تذهبش إلى نقطة أخرى. ثانيا أجبني كيف لوط جامعهما ولم يعلم بذلك؟ كيف تم هذه العملية وهو ليس بكامل قوته العقلية؟ كيف هذا؟ الرجل لا يمكن أن يتم عملية هكذا وهو ليس بكامل قوته العقلية ولا الجسدية. خلاص وقفت انت كده، ارد عليك انا بقى. رد لي على هاتين النقطتين، تفضل. ماشي، انا هرجع اعيد لك تاني. انت بس في حاجه فايت عليك او ترتيب الاحداث عندك ضايع خالص. يا عمي جاوبني على هذه، ما تقوليش ضايع وهذا الكلام، جاوبني على هاتين النقطتين، تفضل. ماشي، وانا بجاوبك اهو. ماشي، انت في سدوم وعمورة بعد اللي حصل فيها ممكن تقول لي ايه اللي حصل زوجة لوط؟ اللي حصل ماذا؟ ايه اللي حصل زوجة لوط في سدوم وعمورة؟ والله ما سمعتك. زنبة لوط ما سمعتكش. ايه اللي حصل مع ايه؟ مع زوجة لوط في سدوم وعمورة. ايضا زوجة لوط وقتلت معهم. قتلت ازاي؟ كيف قتلت ازاي؟ بالكبريت والنار مع ضمن العقوبة. بعدين هذا ليس موضوعنا. انا سؤالي اسمعني، انا ما لي علاقة بزوجة لوط اصلا. انا سؤالي كيف جامع لوط؟ النص يقول لم يعلم باضطجاعهما، النص يقول ان اباهما لم يعلم باضطجاعهما، كيف اضطجع معهما واتم هذه العملية وهو لم يعلم بذلك؟ لا يمكن هذا. اسأل اي طبيب يعرف في الجنس سيقول لك هذا كلام فارغ. ما فيش رجل على وجه الارض يقوم بهذه العملية وهو ليس بكامل قوته الجسدية والعقلية. لو بنت ممكن، البنت عادي ممكن تغتصب وهي اغمى عليها، لكن الرجل لا. يعني انت عايز تفتري على الكتاب المقدس وتقول ما فيش افتراء، هذا النص. طيب اجبني هذا عقلا عشان يبين ان هذه القصة لم تحدث. بالنص الكتابي. النص الكتابي يقول ان لوط لم يعلم باضطجاعهما، كيف اضطجع معهما واتم هذه العملية وانجبتها البنتان، انجبتا من لوط والعياذ بالله، وهو لم يعلم بهذا كله. وكيف لوط ما سأل بناته وقال لهم منين جاء هذا الولد اللي جبتوه؟ ما فيش كتابك لم يذكر هذا ابدا. انا يهمني سؤالي كيف تمت هذه العملية. اسمعني، كيف تمت هذه العملية وحبلت البنتين والأب لم يعلم بهذا وهو من أتم هذه العملية؟ كيف النص يقول لم يعلم وهو من أتمها؟ في رجل، أنا أجبني بس، حتى رجل ونحن رجال ونعرف، هل في رجل يتم عملية جنسية وهو لا يعلم بذلك تماما؟ لا يعلم. اسمعني، اسمع. أولا في الدنيا بيشرب خمرة أو بيقولها بالبلدي بالمصري يقول لك بيعلي الدماغ، ماشي، فيقدر يجمع مراته كويس جدا. لا. هو عامل دماغ فيقدر شوف، اسمعني. النص يقول لم يعلم. لم يعلم تفيد إن هو كان سكران طينة، يعني من الآخر كما نقول، هذا معناها، ما فيش معنى آخر. حلو صح ولا لا؟ طيب كيف سكران طينة على الآخر وهو تم هذه العملية؟ ما هي لازم مالهاش علاقة بالقدرة، معناها بالقدرة. كيف مالهاش؟ الرجل لابد أن يكون له القدرة على القيام بهذه العملية يا رجل. لا يا زين، ببساطة يا زين افهم. لا همثلها بمثل بسيط خالص. طيب أنا أسألك سؤالا. هل في رجل يكون مغمى عليه تماما، تمام، لا يعلم الليل من النهار، تمام، مغمى عليه، ويتم عملية جنسية
ويحدث منها حملا؟ تقول يا زين التاني كده. حاضر هعيد. هل في رجل على وجه الأرض تمام يكون مغمى عليه تماما لدرجة أنه لا يعلم أي شيء، لا يعلم الليل من النهار، ويتم عملية جنسية كاملة بحيث يحدث من هذه العملية إنجابا وحملا، حملا وإنجابا؟ هل في رجل هكذا؟ يعني ممكن انا اوجه لك انت زين مباشره. لا ما توجهليش أنا، أنت جاوبني، لا توجه لي أنا، أنت أجبني تفضل. في ولا ما فيش؟ ما تضربش الأمثل علي أنا ما تضربش الأمثل علي أبدا. لا في يا زين. اضرب مثال من شخص. يعني في واحد يكون مغمى عليه تماما، رجل مغمى عليه تماما ويتم عملية جنسية. اي شخص يا زين اي شخص، مش ولا شخص ولا شخص، اي شخص يا زين، اي شخص في الحالة السكر او في الحالة ديت ماشي، بيبقى فاقد الوعي وفاقد الوعي هو الادراك باللي حواليه، مش القدرة من عدم القدرة. الوعي والادراك بالاحداث اللي بتحصل دي اسمها حالة السكر يا زين. لا النص يقول لم يعلم باضطجاعهما، يعني هو عملية الاضطجاع هذه مش شايفها ابدا ولا هو عالم بيها. بسبب ايه؟ بسبب الخمر اللي مش معروف منين جايبينه. ايه؟ تقول ايه؟ بسبب الخمر اللي مش معروف منين جايبينه اساسا، وهي سدوم وعموره مدمره اصلا. بسبب الخمر مش عارفين ان هم جايبينه منين؟ لا يا زين، هو الفكره كلها في حاجه انا عايز اقولها لك، بس مش فكره في حاجه غايبه عنك. هو اهل لوط وقوم لوط، كانوا كلهم في ايه؟ يعني بحاجتهم يعني في جنب لوحدهم. اما بقيه السدوم وعموره كلها في جنب ماذا؟ ما سمعتش. دليل. في جنب ماذا؟ يعني هم قوم لوط كلهم كانوا في مجموعه لوحدهم بعيد عن الايه؟ انت كنت معاهم يعني حضرتك عشان تعرف هذه التفاصيل؟ طيب انا على فكره في شيء محيرني، هو ما هي ردة فعل لوط لما سمع ان ابنتيه حملتا منه حسب كتابك؟ ما هي ردة فعل لوط؟ ما سألهمش الولد هذا، الولدين اللي اتولدوا جابوهم منين؟ ما سألش؟ بص طب نتكلم طيب بالنصوص طيب. تمام، يا ريت تعطيني نص يقول ما هي ردة فعل لوط لما رأى هذا الأمر. كتابك لم يذكر ردة فعل أبدا، انتهى خلاص. فممكن تسمع طيب ولا مش ممكن تسمع؟ فحملت ابنة لوط من أبيهما فولدت البكر ابنا ودعت اسمه مؤاب وهو أبو المؤابيين إلى اليوم، والصغيرة أيضا ولدت ابنا ودعت اسمه بني عمي وهو أبي بني عمون إلى اليوم. تعالى بقى يا سيدي، أنا لما أقول لك إن اللفظ ده اتلعن يبقى اتلعن يا أستاذ. لا اتلعن، لم يلعن. خليني على جنب، أنا أسئلتي محددة، أنا اللي ما يهمنيش لعنهم ما لعنهمش ما يهمنيش. ما هي ردة فعل لوط؟ أنا أسئلتي ما جبت عليها، وآخر سؤال سألته لك ما هي ردة فعل لوط تجاه ابنتيه لما سمع بهذا الأمر؟ لحظة بس يا زين، لحظة، في حاجة أنا عايز أقولها لك. أنا موضوع اللعن ده بتاع النسل المؤابين والعامين أنا كده بس أثبت لك حاجة صغيرة ماشي، إن الصغرى إن الكبرى مؤابيين والصغرى بني مين؟ عمون. والكلام ده كان فين؟ كان في التكوين. الكلام ده كان في التكوين في إصحاح 19. تمام؟ الكلام ده في سفر التكوين إصحاح. طيب أنت هتجاوبني ما هي ردة فعل لوط أم لا؟ يعني في ردة فعل من لوط من إيه؟ لوط لما شاف، هو لوط أكيد شاف إن ابنتيه أنجبتا ولدين. ما هي ردة فعله من هذا؟ ما سألهمش، مش هو لم يعلم بحكاية الاضطجاع هذه؟ ألم يسأل البنتين منين جبتوا هذا الولد؟ لا هو بص هو في المشكلة اللي حصل دي أو ليه الحدث ده حصل أنا هقول لك، أو ليه البنات عملوا كده معاه أنا هقول. هم دلوقتي أمهم زي ما كنت معاك قبل كده قتلت بسبب النار والكبريت، فهم اليهود بطبع حياتهم او في العهد القديم بطبع عندهم حاجه اسمها الولع بالنسل. يعني حتى بناته لما جم عملوا معاه الكلام ده هو مش بقصد الزنا او مش قصد فعله الزنا، هم كل ما في الامر او كل الفكره عايزين نسل لوالدهم. يعني هذا مبرر، يعني مبرر هذا ان ان تزني البنت مع ابيها بهدف نسل. لحظه لا مش مبرر، لحظه بس
خلاص. مش مبالغه. طيب هل الرب عاقبه، هل الرب عاتبه مع هذا الفعل؟ طبعا ربنا لعن الناس دي بقى اللي احتاج ما لعنش، ماليش علاقه. هل الرب عاقب ابنتي لوط على هذا الفعل؟ طبعا. اعطيني نص يقول عاقب ابنتي لوط. يعني انت عايز اكتر من لعن الناس لعن الناس اللي انهم وثنيين. انت ما بتحرفش الكلام. لعن الناس اللي انهم وثنيين. لا وثنيين ازاي يا لا وثنيين بني عمون وبني مؤاب لعنهم لانهم وثنيين. بعدين ما علاقه النسل؟ ما يلعن اللي فعلوا هذا الفعل. انتوا ايه حكايتكم مع وراثه الخطيه هذه؟ يعني ادم يخطئ يعاقب المسيح، مش عارف مين يخطئ. خلينا في الفاعل نفسه. لماذا لم يعاقب الفاعل؟ البنتين لماذا لم يعاقبهما الرب حسب كتابك؟ فيش نص يقول الرب عاقب البنتين ابدا، ولا عاقب لوط. بالعكس لوط رجل بار حسب كتابك. ما فيش عقوبه. اذا الرب كان راضي على هذا الفعل. عندك بس في نقطه انا عايز اقولها لك. خلينا بس متفقين هو ان هو لوط وقومه كانوا ناس ايه؟ بارين. بس حدثت خطا. في خطا، والخطا يترتب عليه حاجه. ايه هي الحاجه؟ هو انا دلوقتي لما جيت اتكلمت معاكم بقول لك ان البنت الاولى خلفت واحد اسمه مؤاب وهو ابو المؤابيين، والبنت الصغيره خلفت واحد بني عمي وهو ابو بني عمون الى اليوم. وده اللي احنا اتطرقنا ليهم سواء في صموئيل، سواء في اشعياء، سواء في حزقيال، سواء. سامعني؟ ايوه الان سامعك. في حصل انقطاع في الصوت، معلش. سامعني؟ ايوه. ما هو طب بص يا زين، انا مضطر اقفل دلوقتي. ماشي؟ مضطر اقفل دلوقتي ونرجع نكمل تاني بعدين. فيا ريت حضرتك بس طبعا بعد اذنك. ماشي اتفضل. بس انا في مكالمه جات لي فمضطر لازم ارد عشان خاطر كده الشبكه وقفت. فبعد اذنك يعني يا ريت حضرتك بس تكون